مرحبا حبايبي، اليوم سوينا لكم التشريب مال الدجاج العراقي الاصلي بالحمص وتمن عليه الحشو. راح اذوقه واقول لكم رايي. واقفه، ما يصير تذوقي انت هسه. ليش؟ قدمت الفيديو، okay، انا اذوق. اي. اي. وبعدين؟ غير انا اضطريت، انت طبختي، ما يصير. بس تذوق. والله بس اذوق، هاي راح اذوق. بس اني تذوق. بس اذوق. يلا. انا راح اذوق واعطيك رايي. خوش. يلا. بس تذوق. هسه قلنا لك بس اذوق. يلا. ثواني، سد الكاميرا. يلا يما، كافي، قلت بس وقفي. اذوق. بس هاي اللقمه، شوفي. كافي يا يما. دجاج. كافي. هيك بعد شنو دجاج؟ شنو هاي؟ راح هاي تحصل. بالحكاكه، حكاكه. بس اذوق، والله بس اذوق، والله بس اذوق. بس تذوق هيك، خلصت الماعون. بعد بس هاي، بس اذوق والله. هاي يما، هاي الذوق هيك شكل. بعد. ما بس ثلاث مواعين وهذا اخر النص. صدق تبي، خليني اخوتك يما شجاع. بس يلا، ما أنا ما يعني الطريب لك مو طيب. لا. والله مو طيب. لا، كل هذا مو أي طيب. مو يما. طيب، يعفي معلق.